السلام عليكم ورحمة الله. هل تعلم أن هناك كثير من العرب الذين يشاهدون الأفلام الهندية؟ بل هناك كثير من الناس من بلاد العرب الذين تعلموا اللغة الهندية أو اللغة الأردية عن طريقة الأفلام، أي هم شاهدوا كثيرا من الأفلام حتى تتعلموا اللغة الهندية أو اللغة الأردية. وذات يوم أنا تكلمت مع رجل من بلاد العرب، فهو سألني: من أين أنت؟ أنا قلت له: أنا من هند. فماذا قال؟ وقال: أنت شاروخ خان؟ أي هم يموتون على ممثلين الهنديين، هم يموتون على سلمان خان وشاروخ خان وأميتاب باتشان وغيرهم، ولهذا السبب هم يوجهون الدعوة إلى الممثلين من الهند، وهؤلاء الممثلون أو المغنون يذهبون إلى بلاد العرب ويشاركون في حفلات الرقص وكذلك في حفلات الموسيقى وما إلى ذلك. وأنا أسألك: ماذا تقول أنت عن هؤلاء الناس؟ علق في كومنت بوكس.